الله ما أحلاها في فم الذاكرين. الله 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 والصلاة على سيد المرسلين. بسم الله الرحمن واسمه الرحيم ضمان، واللي طاعوا فرحان ما يكون من العباد الضالين. تابعين طريق الله في ضمانه عاشوا في حماه، سعدوا اللي عطاه الله مع عباد اللي راهو فايزين. قول استغفر الله صلي على رسول الله، واللي يحمد الله ما يكون من العباد الشاقين. صلي على زين الزين صلي بالهمة ويقين، هادي طاعة في الدين تعيش هاني وانت مسالكين. كي تستغفر الله همك تلقى ليه دواه، والخير يجي معته ما تخيب وما انت من نادمين. ترفع البلا والهم من خيره ربي ينعم، فيه خصايل ترحم ومطايع معباد الشاكرين. تسقي وتجيب مطار كل ما هو يابس يخضر، نشجار تجيب ثمار بمنافع وقوام الذاكرين. استغفر الله دواء وكل من هو قانط يقوى، غفران ودين نجوى يفرح اللي هم الساجدين. يعطيك الذرية كل شي داروا بالنية، فيه دوا البلية ضمان وشفى للناس الصابرين. يغفر ذنوب سنين خلص كل من فيه الدين، سبحانه ليك معين لا تكون من العباد القانطين. سبب شفاعة رسول عند ربي ديما مقبول، تجيب غلة والمحصول فايدة دي فرحة الذاكرين. شحال عطاك الله يا بنادم وانت تنساه، واللي همه جراه عالشاقي حياة الخايبين. لا تدي حق الناس عيف كل ما يزيدك هواس، ربي ويحد الباس ما نكونوا معباد البايسين. يا ربي يا وهاب خفف عنا في الحساب، نجينا من العذاب فكنا وحنا جينا تايبين. مصطفى كاتبها دي بياتو كي ختمها، صلاة النبي جايبها ونيسا والنصيحة للسامعين. يا من بيديك رجا أصدق ونلقى فرجة، يا من بيديك رجا أصدق ونلقى فرجة. الطالب عندك ننجا كونوا في الجنة من الخالدين. هادي فايدة وذكار فايدة تنجي من الأخطار، ربي هو الغفار ما يحافي العباد الذاكرين. ربي هو الغفار ما يحافي العباد الذاكرين. الله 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 ما أحلاها في فم الذاكرين. الله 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 والصلاة على سيد المرسلين. الله